السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أهلا بكم يا حبايب قلبي في فيديو جديد. معلش بسجل لكم الفيديو زوري تعبني، معلش مش قادرة أطلع صوتي أصلا، فإن شاء الله أبقى معاكم بالراحة. هنا معانا أكل إيه النهاردة؟ معانا لحمة بنعصجها زي ما احنا شايفين اهو. معانا نص كيلو لحمة على بصلتين كبار كده بنعصجهم، هننزل عليهم بفلفل اخضر. اللحمه المعصجه يا بنات منحطلهاش الا فلفل اسمر وملح وحبه قرفه وحبه جنزبيل، دول اختياري، بس الاساسي الفلفل الاسمر والملح. هنقلبها بقى كده بالفلفل الاخضر. ممكن تضيفي فلفل الوان لو عايزه، مش عايزه فلفل خالص ما تحطيش، زي ما انت عايزه، ده اختياري. قبل ما ندخل بقى الفيديو متنسنيش في اللايك والاشتراك وشير الفيديو، انتم مقصرين معايا في اللايكات قوي. هنا عصجنا اللحمه ونزلنا اللحمه بعد ما اتعصجت في طبق تاني، وهنعمل خلطه تانية عباره عن ايه، بصل وفلفل الوان اهو. دي مش طماطم، ده فلفل الوان احمر. حطينا كده بصلايه كبيره حلوه وفلفلايه خضراء وفلفلايه حمراء، وهننزل عليهم بقى بايه، هنشوف بقى نحط عليهم ايه دلوقتي. هنقلبهم كده لحد البصلايه بس ما تدبل. التتبيله دي بقى اي بهارات عندك حطيها فيها، عشان دي بتاعت فراخ. احنا اتفقنا ان الفراخ بنحط لها كل البهارات، كركم بقى، كاري، بابريكا، 7 بهارات، انما اللحمه ما بتبقاش محتاجه الا فلفل اسمر بس. زي ما احنا شايفين بنقلب في البصله والفلفل لحد ما يتبلوا كده. معانا بقى فراخ مقطعينها مكعبات كده صغيره، مكعبات زي البصل وزي الفلفل. هننزل عليهم بقى بالبصل، هننزل على البصل بالفراخ ونقلبها. شوفوا الفيديو بتاعي الاخر ان شاء الله يعجبكم، في حاجات حلوه، حاجات حلوه تعجب الاطفال. ما تجريش بس الفيديو وشوفي لي الاخر. طبعا احنا كده بنعصج الفراخ مع البصل والفلفل. الفراخ ما بتاخدش وقت يا بنات على البوتاجاز، انما اللحمه اما تيجي تعصجي اللحمه بعد ما تنشف كده وتقلبيها حطي لها نص كوبايه ميه وغطيها، عشان اللحمه المفرومه بيبقى فيها انسجه كده، فلازم بتعض تحت الضرس كده وانت بتاكلي مكرونه بشاميل او اي حاجه، فلازم تسويها بشويه الميه دول. هنا عصجنا اللحمه ونقلناها في طبق، وعصجنا مكانها الفراخ ونقلناها في طبق، وجبنا كيس صلصه كده من اللي انا مفرزاه هنحطه في نفس الطاسه مكان الفراخ عادي، ما يجراش حاجه، عشان هما يبقوا في اكله واحده، فالطماطم هتبقى واخده الطعم بتاع الفراخ. بقول لكم ايه بقى، بقول لكم انتوا مقصرين معايا في اللايك قوي. اهو شايفين هنا اللحمه ايه، هنا اللحمه وهنا الفراخ. بوريكم ان انا عملت تعصيقتين، يعني واحده للحمه وواحده للفراخ. ودي الصلصه، الصلصه ايه، بعد ما فكت الصلصه هننزل عليها بكيس مكرونه قلم كده، ونحاول نقلبهم على البوتاجاز او بره البوتاجاز عادي. انا قلت اديهم تقليبه كده عشان المكرونه تشرب الصلصه. الاكله دي جميله قوي او جامده قوي، حاجه كده حلوه، ان شاء الله تعجبكم وتعجب ولادكم. اهم حاجه بتعجب الاطفال بدل ما يروحوا يشتروها من بره. هنعمل ايه بقى، اكيد كلكم شايفين الطاجن بتاعنا الجميل ده، الفخار. طبعا ده رخيص خالص، يعني انت لو جبتيه من اي حته ما بيعديش ال15 جنيه. هنا عندي بقى ورقه زبده، فقلت احطها كده في الطاجن من تحت عشان المكرونه ما تلزقش، عشان الفراخ ما تلزقش في الطاجن. حطيت بقى حته زبده كده عشان اعرف عين الورقه. حطيت حته زبده، وبعدين بقى هنزل عليها بايه، باللي هي دي يعتبر شاورمه فراخ، ممكن تعمليها لحمه
ممكن تعملها فراخ. انا عشان عملتها قبل كده لحمه قلت اغير بقى اعملها فراخ، طلعت جميله والله يا بنات. ده حاجه كده خرافيه، تاكليها بقى في الشتاء كده، حلوه قوي وموفره قوي. شايفين؟ بننزل بكيس المكرونه. المكرونه دي احنا ما سويناهاش، احنا قلبناها بس في الصلصه السخنه، انما مش هنسويها خالص، احنا هنحطها نيه خالص. هنحطها كده بقى في الطاجن زي ما انتوا شايفين الصلصه الكتيره بتخليها طعمها حلو قوي، بتدينا نفس النتيجه بتاع بره، بتاع المحلات بره. هنا بقى بننزل بكوبايه ميه. انا حطيت الميه اهي في الطاسه مكان الصلصه. لايك لايك، يلا حطوا لي لايك، حطي لايك، لو ما حطيتيش لايك حطي لايك دلوقتي. حطيت الميه في الطاسه ورحت منزلاها بقى ايه على المكرونه. واهم حاجه تغطي الطاجن قبل ما تحطيه الفرن، قبل ما تحطيه في الفرن تغطيه عشان وش المكرونه ما تنشفش منك، تبقى طريه. هنا معانا ايه بقى؟ بقول لكم معايا ايه؟ رقاق. بقول لكم الرقاقه دي كبيره عن الصينيه اللي عندي، فبقول لكم ان انا هقص اهو. وما تحطوا لايك برضو، يعني انا عايزاكم تحطوا لي 4 لايك. ازاي بقى؟ انا معرفش، كل واحد يسمع الفيديو يحط لي 4 لايك. الرقاق هنا رقاق طري وجميل ازاي يا بنات، والله كلناه بالجبنه جميل. شايفين؟ فانا قصيت بقى الرقاق. هقص كده الاول، قطعت كده الرقاق 4 وبقيت ابل واحط ربع بربع. وبعدين بقى رحت ايه مسويه شويه بالمقص، قصيتهم على قد الصينيه عشان تطلع بقى منظرها حلو. هننزل بقى باللحمه. طبعا بين كل رق ورق رقاق بنحط حته سمنه. لو انت مش عايزه بتحبيش السمنه كتير حطي يعني كل 3 رقات كده مسحه سمنه بسيطه، بس السمنه بتخليه مورق كده وتخليه حلو قوي. شايفين؟ حطينا اللحمه بتاعتنا ما شاء الله عليها جميله قوي وجوسي كده. هنفرد بقى اللحمه في الصينيه اهي. شايفين البصل والفلفل ده مش طماطم، اللي يشوف الاحمر ده دي نص فلفلايه حمراء كانت عندي كده، قلت احطها مع الفلفل تدي طعم حلو ولون حلو كده. هنا بقى شفتوا قطعت بقى الرقاق مسويه ازاي وحطيتها. المرقه يا بنات اللي بنبلي فيها الرقاق الطري ده بتبقى بارده، ما بتبقاش سخنه، بتبقى بارده خالص. عايزه بقى تحطي حته زبده في المرقه او ما تحطيش السمن كده بين كل رقاق ورقاق عادي زي ما انت عايزه، بس انا بحب احط بقى سمن كده بين كل رقاق ورقاق بسيط خالص، مسحه بسيطه. هنا بقول لكم ان انا هقطعها. الطاجن بقى هنا البرنس الاكل بقى كان طلع من الفرن. شايفين الحركات؟ شايفين الشيف ميرو؟ شوفوا بقى ورقه الزبده اللي انا حطيتها اتلسعت شويه، عادي ما يهمناش عادي. المهم المكرونه بتاعتنا ما فيهاش اي لسعه، مش مهم الورقه واحنا هناكل الورق. لا يا حبيبتي، بصوا الجمال. هنا بنتي دي كانت بتعين معايا الورق، قلت لها عيني. في الاخر بقى قلت لها خليه كده اما تبرد نبقى نعين الورق اللي في الجناب. شايفين الجمال؟ اللهم صل على سيدنا محمد. بصوا المكرونه، بصوا شايفين؟ شمين؟ شايفين؟ يلا دوقوا بقى، دوقوا. والله انا بصور الفيديو ده والمكرونه كانت خلصت، فبصراحه يعني قلبي وجعني قوي، كان نفسي في حته منها. شايفين الجمال؟ عظمه. شايفين الرقاق بقى وجماله وحلاوته؟ الله. يلا بقى حطوا لي لايك بقى، حطوا لي لايك عشان الاكله الجامده دي. ما تنسوش اللايك بقى والاشتراك، انا كاتبه لكم اهو عشان اللي يعني ايه اللي مش سامعاني تشوف. شايفين مورق ازاي؟ عامل زي الفطير. شايفين الجمال؟ انا بحب خرطة الرقاق. وده كان الفيديو بتاعنا بقى.